جولف 6 GTD 170 chevaux 2010 او لا البي ام série 320 ديزل 177 chevaux 2010. اخويا، اش غنقول لك؟ لا مجال المقارنة ما بين الجولف وما بين البي، بالاخص في هذا النوع ديال 2010. يعني كتشوف الفرق كبير ما بين البي ام، ما كتجيش مع دوك les jeunes صراحه، ما كتجيش مع شي واحد jeune وباغي، يعني فهمتي، عكس الجولف. الجولف لا، كتجي مع les jeunes، كتجي مع كلشي، بالاخص يعني في ال GTD، مزيانه في ال GTD. ها هو يعني البي ام كتبقى احسن منها في الموتور، يعني في الموتور يعني احسن. اما ال carrosserie ماشي بحال الجولف، ماشي بحال الجولف 6، بالاخص جولف 6. الجولف 6 كتميز بزاف بزاف ديال الحوايج. الجولف 6 راه ماشي هي الجولف 7 ولا الجولف، non، الجولف 6 راها حاجة اخرى، عالم. راه شي حاجة راه كنهضر عليها، راه كتجي معاها sport هي الجولف 6، ماشي بحال الجولف 7 ولا الجولف 5 ولا non. الجولف 6 احسن اللي داروها هما في هاد اخص في هاد ال design. البي ام كتبقى يعني ديال، شنو نقول لك، مزيانه. البي ام مزيانه في الموتور، يعني احسن من ديال costaud، احسن من ديال الجولف. بالنسبة لك تلك jeune اخويا وداك الجولف احسن ليك، الجولف احسن. هادشي ما كان. تحياتي، السلام عليكم.